نور الكريم للشعر صبابة تأخذ بالقلوب وتحفو له النفوس وتحن له المشاعر. من بين هذه الورود وخمائل عطرها الفواح فرحا بالعين شوقا واشتياقا، مشاركة شعرية للشاعر حمد بن صالح الزيد. السلام عليكم، مساكم الله خير. بسم الذي يعيش مراويح رمزان ويمر عليها الاسود في سماها، الواحدة اللي كل يوم الهمشان حتى دقيق النمل يسمع الداها، شعب من بعدها عيد مبارك سلمان، ناس بعونه ربي يقبل دعاها، شعب اللي يحبك يا رها قلب ولسان، حكومتك